النور حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحة؟ اموركم هانية؟ صباحكم مبروك، تعاودوا بخير. انا كما العادة انا مع وليداتي. ها هي ساكتة يشربوا في اتي. ضروري التغيير تغيير تغيير. تعي ما تبغي ديري الصحي سمحوا لي فرقه بجبجه. وفطورنا كما العاده، وها نتوما معايا ان شاء الله ما يكون غير الخير ان شاء الله. البارح مشينا للحميحين تحمحمنا، سخنا عظيماتنا، ديت معايا وليداتي، عاونتني فيهم صاحبتي اللي كنشكرها من هذا الفيديو. ايوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هو فطورنا. هاد الوليد ديالاتي انا كاسي كنشربهم السوس خبيز. داك الشيفون للمصائب والكوارث. ضروري عندي الوليدات دايرين كالكوارث الكوارث. ما كنحط لا قرعه زيت العود، ما كنحط والو حدايا. علاش؟ حقاش راكم عارفين الوليدات باقي ما نمطش الطليمطات. اللي زعما نقرب الخدمه ولا نمطهم، ولا ما يبغي يجي شي حد ولا نمطهم ليك اليوم، ما عنديش اشكال. حقاش بدات كيكبوا. نتوما بنتي قبيله شدت الكاس قالت لك انا نشرب كاسي بوحدي، وكبات شويه تما كين جاب الله ما لمطتش كله ما تكراني. انا عاوتاني ماكينه اخرى درت امي كينتي كتصبن. والحمد لله الحمد لله. يلا خليكم ورويناكم. لا كما العاده فقوا مع الصح. قالت بينا نلعبوا. ماما استسمح. يلا خليتكم على خير البنات ان شاء الله حتى نكملوا الفيديو. السلام حبيباتي، لاباس؟ كدايرين مع الصحه؟ اخباركم؟ عاوتاني رجعت. المهم راني جمعت شويه الدنيا، ولكن راه باقا مرويه، وداكشي علاش دابا غادي نحاول ندير معكم واحد لاشا، نوريكم واحد لاشا اللي خداها ليا راجلي. طلبتو عليها، طلبتو قال لي صافي ماشي مشكل غنجيبها لك. كندير الازار على هنايا، حقاش خواتاتي ملي كتضرب الشمس بزاف وكيبهات ليا الصراحه. هنا كنبهات ليا حتى هوايا. هانتوما شوفوا بنتي شنو كدير، شو الرونه. قلت لكم كلشي مخليه بالبلاستيك ديالو باش ما يروجش. هانتوما حطيت لنا هذه هرسوها ليا. هانتوما شوفوا الحبابات. المهم كنوريكم في صالوني المتواضع. هو ماشي صالون بقدر ما كان في الاول كان غير واحد السيجور كنت دايراه. ما تفرجوا شوفوا بنتي نكمل معكم. خديت هذا سميتو المغنيسيوم بالفيتامين سي بالنكهه ديال السيترون الحامض. عطاتني واحد صاحبتي خدامه معايا وصديقه في الحقيقه عزيزه جدا. انا كنشكر فيديوهاتها كنشكر حقاش فعلا فضل الناس. في الاول كنت بوحدي لواحد الدرجه ما كتصورش. منين فتحت على الناس وفتحت على الاخرين الصراحه لقيت غير الخير. وهذا الكاس حتى هو عطاتو ليا. هذا عطاتو ليا العام اللي فات، وهذا عطاتو ليا هذا العام. قالت لي باش تعاوني راسك عندي دي فيتامين الصراحه، ولكن حقاش هذا عطاتو ليا العزيزه كنحس به احسن فيتامين في هذا العالم واحسن فيتامين شربته في هذه الدنيا. المهم هادو غتلقاوهم ديال المانيا ديال الدائم. واحد السوبر مارشي كاين في المانيا الدائم. كيجيبوه البنات كيجيبوه هنا، كيجيبوه كيبيعوه الدراري، كيبيعوه البنات، كيبيعوه الرجاله. انا راه مشمره لتحت. هانتوما شوف راني مشمره. ولكن راه قهرني البرد، قهرني هذا لبستو لي البارح. انا ما غاديش نصبرو حقاش عندي غير هذا. عندي غير هذا. ما بقاوش عندي الصراحه، ما بقاوش عندي البينوارات. المهم قلت لكم راه عزيز وغالي انت يا نور عيني. اعتذر على الصوت الجالوقي. نحيدو داك الشعر شويه بالخاميه. بنتي هي كدور حدايا، رجعت حالتها حاله البنات عارف الفطور، حقاش كتقول لك عطيني كاسين نشدو بوحدي. انا قلت لكم انا كان مره كنبدل
اتاي فعلا هو ماشي صحي في هاد لاج الدري الصغار، ولكن كنزيدو شي حويجات، كنزيدو تخربيقه بحال اليوم زدتو واحد 3 القرنفلات زدتو باش القرنفل مزيان ما كثرتش. كنهج البنات عرفتي والله الا راه جري جري جري، بغات الماء بغات تشرب بغات هادي وما طون بغيت ندير لكم الفيديو على هاد لاشا هادي، لاشا ديال مون ماري ديال الزوج ديالي، طلبتو عليها. وانا كنت باغا واحد الماركه اللي غاليه شويه، غاليه. الساعه لقيت علاش الغالي نقدروا نخدموا بالرخيص، نقدروا نخدموا باللي في المتناول ديالنا. انا غادي نشاركها معكم. وهذيك الغاليه راه كاينه في مرجان، كاينه في مرجان، دايره تبارك الله شي جايه 4000 درهم، جايه 4000 درهم، يعني غاليه غاليه بزاف. وانا كانت عندي غير اسبيراتور عاديه. ماما حبيبي تعالي تعالي، كانت عندي غير شوفوا الحاله، حاله الله. وخصني ضروري ندوز هنايا، ندوز هنا تنظيف ننظف. المهم قلت لكم هذيك غاليه، جايه 4000 درهم واقيلا، ولا مع 3000 درهم في هاد الحدود. لا واقيلا لا 2500 درهم، يعني غاليه. شي حتى 2000 درهم راها غاليه. باش نكونوا منطقيين، كانت عندي انا لاسبيراتور العاديه، كانت عندي ديك الماركه واحد الماركه زوينه الصراحه، ولكن مع الوقت عيات ما بقاتش وكانت بالخيط افيك فيل، بالفيل، ما كانتش، كانت دائما كتمحني، كانت دائما دائما خصك عرفتي الدراري تي غادي كتسبيري وهما كيسدوا لك. الوغ حيدتها وبما ان راجلي في الديار الوغ داكشي علاش قلت ليه جيب لي شي وحده تكون في المتناول. الصراحه باقا ما حليتهاش، كل نهار كنقول اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، باقا ما حليتهاش. ولكن ملي جات هذه الفرصه تاع انني نشاركها معكم، غادي نشاركها معكم احباباتي وغتشوفوها. راه ما عرفتش واش مشارجه ولا مشارجيش. المهم هي اسبيراتور سون فيل، يعني اسبيراتور بلا فيل بلا خيط، كتشارجو كتخدمي بها. واقيلا كتخدم ساعه، لا تشارجات مزيان كتخدم واقيلا ساعه ولا مع ساعه ونص ولا 3 ساعتين، والله ما عقل. باقي ما قريت لا كاتالوج. انا من هواة القراءه ديال لي كاتالوج، لي برودوي كنقراهم. خاص ضروري شي حاجه، خصني ضروري نبرق عينيا ونعرف شنو فيها مزيان شنو فيها خايب. غادي نشرب هاد الميلتي فيتامين، كنحاول نيفيتيهم، ولكن ملي كنحس براسي صافي وصلت الى العظم والى العضيم كنشربهم اخواتاتي باش شويه، باش كنخلط. انا راكم عارفين كنخلط. اليوم قال لي عقلي مخيخ ديال مخي والبصله السيسائيه والمخ والمخيخ والبصله السيسائيه، راه كلكم تبارك الله قريتوها في النشاط العلمي في ابتدائي، في السادس قرينا المخ والمخيخ والبصله السيسائيه. المهم انا راه كندوز حقاش هادشي كنتفكرو ملي كنتفكرو كنفرح بزاف، كنفرح الصراحه. قرقر يقرقر تقرقيرا وقرقارة. عقلتوا على القرقارة؟ هي هادي. نعم حبيبي نعم. عندي القرجوطه شويه ما معاوناش كنقادين بها. نعم حبيبي نعم. كيعجبني نديرو كلشي معاكم الصراحه. كنحس بواحد الوناسه كبيره الصراحه. الوناسه تصوروا. ما كرهتش نفيق مع 3 ديال ندير فيديو ونهضر معاكم، ما كرهتش انا اصلا نهضر معاكم، ولكن فيك الدراري وهذا صعيب باش ندير لايف. ان شاء الله الا جا زوجي العزيز والرحيم راه ان شاء الله نقدر نبقى ندير معكم دي لايف هكا، ونجمعوا كلنا، نجمعوا
واحد الفيديوهات راه باقي ما تلاحوش. هاوشوني بنتي عز عليها هكا، بنتي عز على الكتوبه. غندير لكم اشمر على سعيد. ندير لكم نحلوها بعدا نوريكم الكرتونه ديالها. قلت لكم انا ما عرفتش كيفاش نقلبها قبل الكاميرا. غنقلبها غير عادي حقاش ما كنعرفش نقلبها السيلفي، وواقيلا ما كتقلبش السيلفي. المهم انا غادي نوريها لكم دابا، نوريكم كريطينتها. وي صورت ماشي مشكل. ها هي البنات شفتوها. المهم الماركه الغاليه سميتها دايزن دي Y S O N. دايزن هي اللي معروفه بزاف ومشهوره بزاف وعليها الاقبال بزاف، ولكن قلت لكم راها غاليه في حدود 2500 درهم حتى 3000 درهم واقيلا. المهم بين 2500 حتى 3000 درهم. المهم اللي عندها الجهد وعندها المستطاع تشريها. انا ما قدرتش وما جانيش خاطري نشريها، ما كنشريش انا الحاجه الغاليه بزاف. وخا تكون الصراحه لقاها لي راجلي قديمه، لقاها ب 1500 درهم، ولقى خاصها واحد بحال توربو، بحال واحد كيكون داير هكايا واللي كيفلتري فلتر. لقى خاصها فلتر، وباش يكومونديه من هذيك سميتها امازون، حقاش كاين في امازون. باش يكومونديه ما بقاش ليه الوقت، وقلت ليه بلاش. قلت ليه اصلا تا هو قال لي شوفي، قال لي حاجه قديمه وغادي نبداو حنايا نخربقوا معاها بالناقص. قال لي نجيبوا شي حاجه في المتناول ورخيصه. ها هي البنات راه اول مره غادي نحلها، راه باقي ما حليتهاش، هو حلها شافها ولكن انا باقا. ها هي البنات هي. المهم سميتها BUTURE بوتور ولا ما بوتور ولا شي بوتور بالفرنسي بوتور، ولكن هي راه ماشي بالفرنسي. بوتور بقينا بلونجلي. هنا كوردليس ستيك فاكيوم كلينر. ها هي. المهم انا غادي نصورها ونحطها لكم في موديل جي ار. انا راه نحمقكم بهاد القرايه اللي ما هي قرايه. المهم هانتوما عندها لومبالاج هكا، عندها هاد اللعيبه وعندها هاد اللعيبه هكا كتحل. بنتي محال واش تخليني. المهم كاين واحد الكاتالوج هنايا ما عرفتش ديالهاش، حلو قدامكم. ما كرهتش الحبابات. كونغراتولاتيس في الفرنسي، بتاعنا بلا الفرنسي ما كايناش، الوغ كاينه غير بالونجلي والشينويه لان هي صنع شينوي. ها هي كاين الكاتالوج ديالها، يوزر مانيوال يعني استعمال اليدوي. ها هي حبابات. المهم دخلت الانترنت لقيت شاكرينها وصافي مالنا حنا واخا كلها مش حكور مقعور ماشي مشكل. المهم عندها هذه اللي شفتوها باقا عزيزه، ما بغاش نحل الميكا. هذه عرفتوها كتدخل بين الحافه، بين الحافه الحافه والحامه. الحافات هكا الجوي بحال دابا هنايا، بحال دابا هنا ان شاء الله. هادو غنستعملهم. قلت لكم بلا الصالون ماشي صالون، ماشي احترموه اسمح لي واقدرك واعزك. كان عندي سيجور، هذا كان عندي سيجور في الدار الاولى، وملي تحولنا ما بغيتش. كنت دايره جوج الميطات، هذيك الميطه اللي كنجلسوا فيها تماكن وهذه كنبدل بهم، وما كانش عندي الصالون الصراحه. ولكن ملي تحولنا قلنا نديروا صالون، كنا باغيين نديروا صالون زعما كاين بهذاك البروكار الايطالي. ولكن البنات قلت انا وليداتي باقيين صغار، باقيين غادي يكرفسوا، غنديروا ماشي ما غاديش نديروا، ولكن ساجمعه واسد عليه. وقضيت بهذا، درت ليه موديفيكاسيون، موديفياتو ليا لوسي الله يرحم لها الوالدين، موديفياتو ليا هكا بنتي، موديفياتو ليا وقضينا به. المهم عنده هذه شحال من بياسه كاينه هنا البنات. المهم اللي بغاتها ولا هذا نقدر نهضر مع راجلي يجيبها ليها.
الا كانوا باقين متوفرين. ما كاينش شحال من بياسه هنايا، وقيلا كاينه في الكاتالوج. عندها هادي شفتوها، عرفتش علاش تمشي هكا، ما عرفتش. المهم هادشي كامل غنكتشفوه من بعد. عندها هاد اللعيبه هادي، وقيلا هادي غير على قبل النيطواياج باش تنيطواييها. عندها حباباتي الشارجور ديالها، ها هو الشارجور، عرفتو شارجور عادي، ها هو المدخل ديالو. هانتوما بنتي راه قدات الغرض، راه هانتوما ها هي وراتكم لالا. انا ما ساخياش، هي ساخيه، القلب كبير. المهم باش تعاود ترجعها للبلاستيكتها، ما عرفتش شنو هي. هذه الباتري، هذه لا باتري ديالها. نحلوها باش تشوفوها الحبابات، نحلوها باش تشوفوها، لان ضروري من الباتري، ضروري غنحتاجو الباتري دابا. ها هي تبارك الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ها هي الباتري ديالها، هذه لا باتري. عرفتو انا راه عرفتو بنادم مشوق. المهم انا عزيان حافظ ابار زعما كاين معشيان كرفس، عزيان حافظ الدنيات عندي فيهم البلا، فيهم البلا. زعما راه كتافي كبار، ولكن يا اختي راه بحال ما عرفت مالهم معايا. كتافي كبار ولكن بحال هذا الشيء دائما كيجيني مهضلق هكايا. الوغ قلنا انت غادا تكرفص دابا هاد البنيه هادي. هاكي ماما، هاكي شويه صغيره. المهم عندها هذه، والله ما عرفت ديالها شا البنات، ما عرفت ديالها شا هادي. المهم فيها بحال شي بوينجه هنايا ولا تويب، وقيلا على قبل الفلتر واقيلا حتى هي. عندها هذه كتعلق فيها، لا بغيتي ديريها في شي بلاصه هكايا ديال ستوكاج ولا هذا، تعلقي فيها هذه كتعلق فيها. جو بونس هادشي اللي قدرني الله عليه. عندها ها هي حباباتي، ها هي الشطابه، هذه الشطيطيبه. عجبوني لي كولور، دخلت الانترنت قلبت عليها وقلت لها راجلي خذ لي هذه، كانت بروموسيون. ها هي عندها هذه كاين هاد الزريرق رطيطب، ها هو وقيلا على قبل الحاجه رقيقه، وكاين هذا شويه حرش، شويه ماشي بزاف. حكاوي سنانه صراحه والله الا والله الا حلطب من الشيته ديال السنانه. نتوما شوفوا الميكانيزم كي داير، شفتوه. المهم نرجعوا البلاستيكه، واخا باغا نستعملها دابا ولكن واقيلا ما سخيتش، ما بقاتش تستعملها، بقى مخبياها. انا بحال دوك جداواتنا الشوير فات كدير لهم شي بيجامه ولا كدير لهم شي حاجه، كدير لهم شي بيجامه كيبقاو كتعز عليهم، كيبقاو مخبيينها. انا المهم صافي البنات، هادشي اللي كاين. وهذا هو هذا هو الراس، هذا هو العيبه. هاي شفتوها، العصا ما عرفتينا هي العصا اللي كتزاد وكتنقص. فهاد العصا كتزاد وتنقص. هذا البنات ها نتوما راه دايزين بحال هكا، كليكي. المهم ما عقلتش هذه الثمن والله ما عقلتش 24,000 ريال ولا فهاد الحدود. ما غالياش الصراحه، ماشي ما غالياش. المهم انسان خدام موظف طاشرون بالناس باخت معاها هادو باش تعلقي. هانتي تبارك الله باش كيعجبوك ملي كتشري حاجه جديده ومن برا كتلقاي كلشي حتى هنا. غير هنا ضروري من شويه ديال خفاشوني. ها هي البنات شفتوها، هادو عرفتو هادوك اللي كيلصقوا ملي كتديري البيرسوز، كديري هادو تدخلي هما الاولين وابخي كديري الفيس باش يشد مزيان. باقي العطي يعطي. المهم كاينه هادي، هانتي راه راجلي حل تبارك الله عليه، الله يخليه ليا. هانتوما كاينه هادي ثاني شفتوها، عرفتش كتبان ليا، ها هي كتبان. عندها هنا وقيلا هنا فين كتركب شي حاجه اخرى ولا شي حاجه، حقاش عندها واحد البلان هنايا كتركب فيها. وهذه كتعاون واقيلا الشطابه كتعاون.
ايوا العصا، العصا يا العصا، كلشي خاصو العصا مني انا وجباده. ها هي العصا ديالها، عجبتني في الحميمر، واخا ما عنديش مع الحمر بزاف. راه كيفاش الطوال هادي بحال هكا واحد كنوركو على هاد البوطانه توريكه واحده ونجبد. فهمتش ميمكنش هذا واحد حقاش دايرين فيها. تنقول لكم الطول ديالها عرفتي مالكي المهم ما عرفتش، ما يمكنش يكون طولها اكثر من هكا. تنقلب في الكتالوج على الطول ديالها. ماشي كاينه ها هي انجلش، وكاينه الدوتش الالماني، وكاين الفرنسي والطالياني والاسبانيوني والشينيه. غنمشيو حنا للفرنسي اختي، حنا راه على قد الحال، قرايتنا على قد الحال. فينك المهم كتالوج غادي نقراه باش نمعطى الله ونقول لكم كيفيه الاستعمال راه باينه الصراحه، راه كلشي ولا كيفهم، كلشي ولا فرنسي واقيلا. هي صفحه 23 هي في الفهرس. 23 المهم ها هي. Avertissement, cet appareil moteur n'est pas destiné à être utilisé par les personnes ayant des capacités physiques. عرفتش ني با ديستيني، يعني الناس اللي ما عندهمش قدرات صحيه ما يقدروش يستعملوه. هضره وصافي. راكم عارفين الكوار عندهم شويه الفهامه كثيره، واقيلا عندهم دي زاسبيراتور بوغ على قبل لي زانديكابي، على قبل المعاقين وهذا. حنايا على باب الله. المهم نون دو بيس، كاين هنا لو نون دو بيس، ها هو دايرين واحد الجدول. Veuillez vérifier et confirmer les accessoires et les pièces conformément à la feuille suivante avant d'utiliser ما كاتبين. corps principal، كاين الباتري، كاين tube télescopique en alliage d'aluminium، مزيان من الالومنيوم. alliage tête de brosse à rouleau rigide, brosse à rouleau souple, buse, outil support mural chargeur, outil de brosse, de nettoyer de filtre éponge, avec filtre éponge, les vis, carte de garantie et manuel d'utilisation. هذا هو manuel d'utilisation. هاد لا كارت ديال لا غارونتي، واش قدينا حنا غارونتي. لا غارونتي ديالها واقيلا عام ولا ما عرفت عامين. المهم لا غارونتي ديالها مكتوباش بالفرنسي. كان قال لي راجلي واقيلا عام ولا ما عرفتش، ما كنتش عاقله. بنتي كبت اتاي. نكملوا عرفتي مشيت كنهضر مع راسي بحال كنهضر معاكم. بنتي كبوات اتاي، نسيت ما حيدش البراد، وخوها هو اللي كيخلق. نعم ماما ما ناكل الماكله وعطيني فنيده. برافو، نعطيه ولدي نعطيك. يلا اجي طلع السلسله على البرد صافي. برافو يلا سير. اختي تاهي ما كلات اختك كلات. يلا وسير كل كمل خبيز كامل. من كبتاتي من داك القبيحه غتعطي فنيده باش ما تبكيش. واخا ماما واخا ما دارش قباحه، هي بيبي ما كتعرفش شنو هي القباحه. باش تغدو تعطي لينا هذاك غنخرجكم اللعاب في العشيه. يلا واخا واخا شيكم تشيبس زوين. ما تشيش لينا تشيبس خايب، شي لينا تشيبس زوين. واخا حبيبي واخا. ورا انت اللي ما عجبكش، انت اللي اختاريتي ماشي انا اللي اختاريته. قلت لك ما تاخذوش.
عقلتي؟ ولكن دار فيها الله خير، عطيتيه الكليب، عطيتيه لارغو ياك زوين راه زوين. يلا واسير باش نمشيو عنده في العشيه ندوزو عنده حتى هو نشوفو. مشى ينعس، مشى عند بابا حتى هو ينعس. ضروني رجليا لارغو. سير جيب لي الكرسي ديال البلاستيك ماما الصغيور. سير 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 عافا ولدي. لا واخا نعطيهم لك من بعد. يلا غير سير جيب لي الكرسي ديال هذا. ضروني رجليا حباباتي ركابي. غنمشي نجيب الكرسي باش يجيبوا لي. خليني نكمل الفيديو يا دغيا. الكرسي الله يا حباباتي، الله يا حباباتي، الله وخاصني معاكم نهار ما كرهتش نجمعكم. نديرو شي خزانه كبيره ونتجمعوا ولحتيت. ضروني رجليا. غنشوف هذا الكتاب هذا، غنطول عليكم شويه، خصكم تشوفوها خدامه في الحقيقه باش نعرفوا ليفيكاسيتي ديالها. قلنا الصفحه 23 لكم انا هاد القرايه هادي شكيله صافي. الوغ بوطون بوطون ها هو اللي كنت كنقلب عليه. هاد لو بوطون هذا بوطون ها بوطون عنده بوطون دو ليبراسيون دو تيت. هذا غير باش يليبيري لا تيت. هذه غير باش تليبيري لا تيت اللي غادي نخشيو فيها، يعني الراس اللي غنخشيو فيها. وعندنا هذاك بوطون دو ريغلاج دو لونغور دو لا لونغور هو هذا دابا ملي هذا واحد ملي كديري ليه هكا هذا شتو واحد السهم كيبان لكم هنايا عنده الجريوس. ملي كنديروا ليه هكا الوغ هذه كتليبيري لنا. اذا هذا وحده عنده شي حد. انا كنتمنى تكون اكثر من هكا. ما كاينش هنايا بلاتي تنقلب على شحال فيها في الطول. كاين شحال في الطول صافي. هذا واحد ابي اون اوف. المهم غير كيفاش تخدميها. هاي التركاب يا سلام. نيتوايو لو فيلتر نركبوها. هذه فيها الوقت حباباتي. خاصها فيديو بوحدها الصراحه. خاصها فيديو بوحدها. utilisation فين كومون utiliser ميزون شارج. المهم خاصها تشارجا. كي تشارجا هذا بوحدو. هذاك اللي بحال البيستولي بحال ولا تشارجي الباتري. كتشارجي الباتري. وي كونفيرمي كو لاسبيراتور اي كومبليتمون شارجي افون ديتيليزي. خاصها تشارجا وكتشارجا كيبان لكم الشارج هنا. ها هو غيبان في الباتري المهم دابا غادي تنصايبها ونقاده وداكشي عاد ندير لكم حقاش غادي نطول لكم الفيديو بزاف. اليوم كنت غندير واحد الخرجه غنلوحها لكم الساعه صافي ملي هادشي طويل بزاف. الوغ كذا. المهم 3 دريوس اللي عندها. هما 3 دريوس. هذاك اللي قلت لكم بحال الشتاء، هذا اللي بحال تيو، والراس الكبيره اللي كتشطب. 3 دريوس هما اللي كاينين فيها. المهم دابا غيبقى عندي المشكل في كيفاش غادي نركب هذاك الفلتر. داك اللي قلت لكم بحال البونجه هذاك راه فلتر كيفاش غادي نركبو. لو واقيلا داك غير سوبليمون، واقيلا كاين الاخر فيها. هذاك غادي يكون غير سوبليمون عاطينو معاها. وهذه بايكون فيها الفلتر ديالها اكيد لان باش نشوف في داك الجدول واش كاينين 2 فلتر. هيا 2 فلتر ايبونج، يعني واحد ها هو مركبينو. عرفتي شنو غادي يكون؟ يعني هنا انا خاصها تحل. شوفوا الحبابات كتحل من هنا
راه باقا خايفه على هاد الشيء. هاي كدير لها هكا وقيله اي كومسا. هانتوما راه عندنا واحد القفل مسدود وقفل محلول، شفتوه؟ والسهم هنايا، يعني خصني نبقى ندير من هنا وندور. هذا كيحل هذا كيحل، ها هو شفتوه؟ باش تجبد هذا كيدور هكا حقا. لا ما عرفت، مع كنخاف على هادشي نخسرو، عرفتش هاد ناقص وزائد ليش. هادي ماكس، خصني نعرف كيفاش كدور هادي باش نحلها من هنا. ماما زيدي على فرماجه. واخا ماما. المهم حبيباتي انا غادي نركبها ونوريكم طريقه الاستعمال، واش كتسبيري مزيان ولا لا، ونعطيكم الراي ديالي فيها. خليتكم على خير، نمشي نجيب لولدي فرماجه. سلام حبيباتي، غير بغيت نقول لكم تشارجات الباتري ديال المكنسه ديالي. ها نتوما حبيباتي، بغيت غير نقول لكم على هذاك الزيت اللي كنت صايبت بنتي مسكينه نعسات كنزابي، باغا نقول كلشي. ها نتوما صحاباتي حبيباتي، داك الزيت راه غزال الصراحه. ما توقعتش هذه النتيجه هذه، ولكن راه خلع عندي، راه ولا حايل. الصراحه هذيك النهار مع ملي كنت درتو عند شمشم، هذيك النهار ملي كنت درتو البنات، درتو مع ملي مشيت للحمام، درت هذيك المايونيز امريكان وشكيت ودرت اصلا الزيت الشعري، درت البندويل ودرت شققت هو درتو وشققت بهذاك الاخر داك ديال الفلفله، وما عرفتش شكون هو اللي عطاني داك ليفي العجيب والغريب، حقاش انا ما كنستعملوش بزاف. شوفوا يا البنات لينا مع اللي عطاني. تصوروا ملي مشيت للحمام غسلت بشامبو فقط، حتى من بعد ندير لكم على سميتو على الشامبوانات اللي كنغسل بهم. درتو هو، خللت به شعري مزيان، شققت به راسي. شوفوا البنات والله العلي العظيم، الى الصراحه روعه بجميع المقاييس. باش نجيب كرسي باش نجلس ونكملوا هادشي ديال الماكينه. ملي تشارجات الباتري غادي نكملوا معكم ان شاء الله اليوم. حبيباتي الباتري ها هي. الباتري كتشعل فيها واحد الضوء هنايا، شفتوه؟ ها هو هاد الضوء هذا. نحيدو الشارجور باش نوريكم مزيان. ها نتوما البنات، ها هو الحبابات الغزالات، ها هو راه تشارجات الباتري. غادي دابا غادي نديرها في الماكينه في بلاصتها، ما عرفتش فين كدير. هي كاينه بلاصتها هنايا. هذا راه فيكسيتو، غنبدا به هو الاول. غندير الباتري ديالها، ها هي كدير هنا. كتخشى بحال هكا. هانتوما شفتوها ساهله ماهله. الوغ دابا هاد واقيلا زائد وناقص، غير باش كتزيدي واقيلا لا بويسونس، القوه ديالها. والله الا عجبني شعري الصراحه، عجبني البنات. الله يعطيكم السر لما جربوا ديك الزيت اللي كنت شاركت معاكم، جربوها راها غزاله. صنع اليد، زيت لوسيور. ولدي مسكين كياكل في التفاحه وكيطلع عليا. زيت لوسيور البنات، درت معاه الخزامه، الزعتر، كلشي الوراق ديال الثوم، ديك القشره ديالو، المهم اي حاجه زعيطره كاع اللي لقيتها عندي في الدار درتها. المهم حبيباتي سمعتوها اول تجربه لها، ولدي كيطل مسكين ما عمره ما شافها، ولكن ما عندهاش شي صوت مزعج الصراحه بزاف بحال اللي كانت عندي هذيك ديال الفيل. انا غادي نجرب ونوريكم. مشاعة جالسه تما. نجرب معاكم. هانتوما شوفوا البنات سابليكاسيون. هانتوما شوفوا البنات، شوفوا الزبل.
الصراحه ما كاين ما يتقال، هادشي بصم الله من الرحيمين. شاركت معكم هاد البلان هذا، كنتمنى كل وحده هانتوما ساهله ماهله شفتوها ما واصلاش لهداك الثمن ديال دايزن، ولكن راها روعه. راكم شفتوا تبارك الله كيفاش كتسبيري حتى بين القناه. انا هذاك الراس غادي نديرو غير تحت من السدادر، تحت من داك الجنيب. انا عندي سدادر هابطين، ما عنديش سدادر طالعين، اختاريتهم هابطين باش ما يدخل لي تحت منهم حتى شي حاجه. راكم عارفين الوليدات شنو كيديروا. وخليت لكم الخير حباباتي، وخليتكم في امان الله. وكنتمنى اللي عندها شي حاجه شعري حمقني الصراحه. جربوا هذاك الزيت وردوا عليا الخبار. راه واحد الاخت صاحبتي نيت قالت لي راه جربت هذيك الزيت راه غزاله الصراحه. انا اصلا شعري ملي كنغسلو كينشف راه ما دايره ليه لا زيت، ما درت ليه حتى شي حاجه. دابا تصوروا من هذيك الزويته غسلته بشامبوان فقط، حتى الصابون ما درتوش لان ولادي صدعوني، ما درت حتى شي حاجه اخرى. حكيت غسلت شعري بالشامبوان، حتى من بعد ندير لكم الشامبوانات اللي كنغسل بهم، وهانتوما شوفوا النتيجه. شوفوا التشعكيك وتقول غنبقى نصايب هاد الزيت غندير منه ستوك غنولي نبيعو غنولي نبيعو الحبابات نبيعو، غندير به العاقه وعمر يلا خليت لكم الخير وطلعوا لي في راسكم. يلا درت واحد شويه بغيت نوريكم. شوفوا الغبره اللي كاينه. انا دائما السراجم كنخليهم محلولين. كنت غادي نسال الفيديو ولكن ما سخيتش، بغيت نوريكم. هذا غير واحد الجنيب بسيط. شوفوا الغبره يا البنات، شوفوا الخمله. بقى ما كملتش وقلت ضروري ما نشارك معكم هذا الشيء. ماشي غير كتسبيري، راه كتمص كتمص البنات والله العلي العظيم. الصراحه الله يعطيها لكل بومنا، والله يعطيها لكل وحده مسكينه مكرفصه مع الشقه وعندها تماره وما عندهاش حتى الوقت. يلا البنات الحبابات ديالي خليتكم على خير.